بسم الله الرحمن الرحيم وقال فرعون ذروني أقتل موسى ويدعو ربه إني أخاف أن يبدل دينكم وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يكن كاذبا فعليه كذبه وإن يكن صادقا يصبكم بعض الذي يعظكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب صدق